الجزائر وتأثير الأزمة الاقتصادية على السلم الاجتماعي. قال رئيس الوزراء الجزائري عبد الملك سلال اليوم إن الجزائر فقدت أزيد من 58 مليار دولار من العملة الصعبة في ظرف عامين، وتشكل إيرادات الطاقة نحو 95% من أجمالي صادرات الجزائر عضو أوبك و60% من الميزانية. وصرح سلال لوكالة الأنباء الجزائرية أنه حتى مع ارتفاع الأسعار فإن إيرادات الطاقة لن تكفي لتلبية متطلبات التنمية الاقتصادية، وتؤثر الأزمة الاقتصادية الخانقة على الجزائر التي اعتادت شراء السلم الاجتماعي بأموال النفط. ولقراءة هذه الأرقام وتأثير الأزمة الاقتصادية على الاستقرار الاجتماعي في الجزائر ينضم إلينا هنا في الاستوديو الأستاذ محمد بن حمو رئيس المركز المغربي للدراسات الاستراتيجية. طيب، قراءتكم لهذه الأرقام أستاذ الكريم. هي أرقام تؤكد واقع الجزائر اليوم الذي اعتمد دائما على النفط كمورد أساسي، والتي بنت كل سياستها على إيرادات النفط. والآن أمام الأزمة الخانقة وأمام يعني التراجع الكبير في أسعار النفط، فالجزائر تعيش اليوم في أزمة خانقة، وتؤشر كل المعطيات سواء فيما يرتبط بالاحتياط من العملة الذي تتوفر عليه الآن، وهو يعني ضعيف بالنسبة لما كان عليه في السابق، حيث أنه لا يتجاوز الآن 140 مليون دولار. ثم هناك كذلك يعني التراجع الكبير في العديد من المشاريع التي كانت الجزائر تسعى إلى إطلاقها، وبالأخص إذا كانت يعني النظام الجزائري يتحكم بشكل كبير في المشهد السياسي ويتحكم في خيوطه، وبالتالي لا يمكن أن تكون أي مفاجأة في هذا الجانب. فهو بالتالي كان يعتمد على إيرادات النفط لشراء السلم الاجتماعي وتوزيع يعني بطريقة ملتوية لهذه الإيرادات لشراء هذا السلم وإسكات كل يعني ما يمكن أن يكون كغضب للساكنة. وهذه المرحلة تؤكد، ولعل في نبرة خطاب الوزير الأول سلال وكذلك ما أعطاه من مؤشرات تؤكد بأن الجزائر تدخل في مرحلة يعني قد تكون يعني لها عواقب وخيمة على النظام. هذا هو سؤالي، هو إقرار من طرف يعني عبد الملك سلال الوزير الأول على يعني بخطورة الوضع. ما هي المخاطر الاجتماعية التي تحملها مثل هذه الأرقام؟ هذه الأرقام ستكون لها تداعيات كبيرة. أولا نحن نعلم بأن هناك غياب كبير للاستثمار، بالأساس الاستثمار يعني الخارجي والاستثمار الداخلي كذلك هناك مع هذه الصعوبات يعني تراجع كبير. ثم هناك كذلك إشكاليات كبيرة مرتبطة بالحكامة وبالتدبير بداخل المنظومة يعني الجزائرية في هذا الجانب، وما يمكن أن يترتب عليه ذلك من بناء تنمية يمكن أن تكون يعني لها فوائد على الشعب الجزائري. نحن نلاحظ بأن سلال يعني يهلل لمنظومة تنموية جديدة من خلال ما يعني رصده، سواء فيما سيرتبط بإعادة النظر في يعني المنظومة الضريبية أو كذلك الانفتاح على بعض الاستثمارات خاصة في مجال التصنيع أو في ما يرتبط بالحكامة. وهذا نحن نعلم بأنه يعني أمر لن يكون هينا، وأن تداعيات ذلك ستكون يعني سلبية على وضع اجتماعي يعرف الكثير من الاضطرابات ويعرف الكثير من المشاكل. فهناك وضع يعني يعيشه شباب الجزائر الذي يعيش حالة البطالة وحالة التهميش، وهناك كذلك اختلالات كبيرة على مستوى يعني التنمية في العديد من المناطق، فلا يوجد هناك توازن في يعني في التنمية، وهناك كذلك غياب لتوازن في توزيع هذه الثروة الجزائرية. فبالتالي الجزائر قد تكون يعني في هذه المرحلة على فواهة بركان، ونحن اعتدنا على أن يعني الشعب الجزائري الذي كان يعاني في كل المراحل وربما أخذ ذلك بشكل نكتة، فنحن نعلم أنه فيما يرتبط بسوء التدبير وفي
فيما يرتبط بالفساد. الجزائريين اعتادوا أن يقولوا بالنكتة بأن الجزائر هي دار بموح غير كول وروح، فبالتالي أعتقد بأن هذا الوضع يعني يؤشر إلى أن الشعب الجزائري الذي له وعي كبير بخطورة المرحلة وله كذلك وعي كبير بما تعاني منه البلاد من فساد سيكون لا محالة في مرحلة قد تهدد السلم والأمن بالبلد. هي نكتة سوداء بالتأكيد بالنسبة للشعب الجزائري. هناك أيضا بالموازاة مع خطورة الوضع الاقتصادي هناك غموض يلف المشهد السياسي بالجزائر. إلى أين تسير الأمور في الجزائر؟ أكيد أن هناك أوضاع مرتبطة بصحة الرئيس ومدى قدرته على البقاء يعني على الأقل شكليا في الظهور، وهناك إذا كان الأمر يعني فيما يرتبط بتدبير مرحلة الانتقالية وبما يمكن اعتباره الكاستينج لمن سيخلفه قد يعني تم ضبطه بشكل كبير. نحن نعلم بأن يعني النظام الجزائري له قدرة كبيرة على إعادة يعني إنتاج نفسه حتى من رماد، وبالتالي يعني هو يسيطر على هذه الخيوط. ولكن ما يمكن ملاحظته الآن هو أن هناك العديد من الأصوات التي أصبحت يعني تصرخ في وجه هذا النظام، معبرة أولا عن سخطها عن بعض الاختيارات التي سواء يعني فيما يرتبط بالسياسة الداخلية أو فيما يرتبط كذلك يعني حتى ببعض الخيارات الخاطئة، مثلا التوجه لدعم الملف يعني الوهمي للانفصال في جنوب المغرب. ولاحظنا سواء يعني في الشهور الأخيرة سواء يعني صرخة لويزا حنون أو كذلك السعداني أو غيرهم من الأصوات. فبالتالي هناك يعني داخل الجزائر الآن الكثير من يعني التيارات التي ربما في وضع اقتصادي مرتهل وكذلك في وضع اجتماعي مؤهل لأن يعرف الكثير من يعني الانفلات. نحن نعلم بأن منطقة غرداية إلى غاية الآن لا زالت يعني تعيش تفاعلات وديناميات يعني نزاعية خطيرة جدا. نفس الوضع تعرفه الكثير من المناطق سواء في الشمال الغربي أو في غرب الجزائر أو في جنوب الجزائر. فبالتالي الجزائر ربما أنه في هذه المرحلة وأمام ضبابية ما تفضلت به يوسف، ضبابية المشهد السياسي، يبدو أن مستقبلها يعني يلفه الكثير من اللا يقين والكثير من الشك. بالتأكيد. الأستاذ محمد بن حمو رئيس المركز المغربي للدراسات الاستراتيجية، شكرا على تفاعلكم وكل عام وأنتم بخير. وأنتم كذلك.